أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. ليوتيوبر أينما كنتم ووجدتم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أخوكم قدور الهادي من قلب الجزائر. اليوم حبيت نهضر على المشكل تاع الانفجار تاع لي بنو، خاصة في المناطق السود في الصحراء. لي روتي هادوك يترتقوا لهم البنوات في الطريق، وعلى بالك يترتق لك بنو في الطريق في الصحراء او بلان سولي، ماهيش حاجة سهلة، صعيبة. الروضة تاع الكاميون ماشي كيما الروضة تاع السيارة اللي يجي. من بين هذه الأسباب كاين بزاف لي فولغانيزاتور اللي يقولوا لصحاب السيارات في الصيف نقص البنو، نقص له باش ما ينفجرش. وهنا راهو موجود خطأ فادح يسبب كارثة انفجار العجلة المطاطية البنو. وهذا العلم هذا جبتوه من عند السي محمد العزوني، الله يذكره بالخير والله يطول عمره. شفت فيديو تاعو في الانترنت في اليوتيوب عندها مدة، ذكر الأسباب على ماش تنفجر لي بنو. لي بنو لازم دايما تريسبكتي الوزن تاعها تاع الهواء داخلها. تقرا شوف واش مكتوب في الروضه، يفو توجور لو ريسبكتي. دايما دير 2 كيلو 4 كيلو 6 كيلو على حسب لا ديمونسيون تاع الروضه. ريسبكتي واش قال لك لو كونستركتور تاع البنو، دير ما تزيد ما تنقص، خاطر كي تنقص شوفوا واش راح يوقع. قلت لكم هذه جبتها مع السي محمد العزوني الله يذكره بالخير، سمعت الفيديو تاعو في اليوتيوب. هاد لي بارتي فلون هادوما تاع البنو، هادي انا نمثل لكم بالروضه تاع الفيلو، درنا شويه هنا. هاد لي بارتي فلون هادو كي يكون لو بوا تاع الهواء ريسبكتابل، البنو يكون واقف على لاجونت بطريقه جيده ومتماسك. علاش؟ خاطر هنا في هاد لي بارتي فلون الا نقصت نتا لا بريسيون تاع الروضه واش راح يحدث؟ او رايح تكرازها شويه، ومن بعد هاد النقطه هادي وين راهي خارجه هنا لا بارتي فلون، وين راهي خارجه كي تكون تمشي الروضه كاع تولي تتاثر في هاد لو بوين هذا. وما يخفالكمش بلي داخل البنو كاين اطار، كاين هيكل داخل البنو مخدوم بالاسلاك. كي يكون لو بوا، كي يكون لو بوا نورمال عادي، كي يكون لو بوا عادي الاسلاك تكون مكسله مليح، ما تتعوج ما تنتاني ما والو. وكي تنقص لا بريسيون ديرها مفشوشه شويه زعما في بالكم باش ما تترتقش، لتماك وين ينفجر البنو. علاش؟ باسكو هذيك الاسلاك تولي كي تلحق النقطه هذه هنايا تبدا تنطاوي وكي تغادر النقطه هذه تعاود تنحل، تعاود تولي النقطه هذه تنطاوي، تعاود تولي. في هذيك اللحظه تاع الاسلاك اللي راهم داخل البنو ولا الحديد كي يبدا يدير هكذا في هذيك النقطه اللي راهي في الارض يسخن. بعد ما يسخن باح ينفجر البنو. الور ردوا بالكم صحاب لي روتي لي كاميون لي زونجان، يفو توجور ريسبكتي واش قال لك الروضه اللي يخدم الوزن. قال لك دير لها 6 كيلو ولا 10 كيلو، دير لها 6 كيلو 6 كيلو 500، دير لها 6 كيلو 500، ما تنقصش. خاطر كي تنقص ولا تزيد زياده اللي راح ينفجر البنو. وللحديث بقيه، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وجمعة مباركة إن شاء الله.